الرفاق. الصبحية دخل تركس يمشط المنطقة. احنا خفنا ما طلعنا، عرفت علي شلون؟ ايه ظلينا باركين بالبيت للعصر. شفنا ردت رجعت التركس، ما هو تركس، سيارة ثانية كان البي ام بي آليات مضبوط. ايه سمعنا يصيحوا على الحجي، حجي اطلع عليك الامان، انا والحجي بيتي وبيته على حد بعضنا. يوم سمعنا الصوت ارتحنا انه الرفاق، قلنا والله يا الرفاق ان شاء الله على يدهم ويد الله اجانا الفرج. ايه فتحنا الباب، طلعت اول شيء الحجي، فتحت الباب قال نطلع، قلت للاولاد اطلعوا ابوه. طلعنا مثل ما اخوه، والحمد لله تم الفرج على يد الرفاق وعلى يد يقصوا ايدها، يقطعوا ايدها، نسمعها. بس انا مرة شفت اثنين قصون عند الساعة وضل مرضت وصابني عصب من وراء الشغل. انا معي عصب وزاد. كانوا يعذبوا العالم. قصون هيك دبحي. شفتن ايه. قال لانه كانوا يتراسلوا معاهم مع النظام معاهم. انا امية بس اني حاطين ورقة هون. وقصون ودمهم هيك جري، بس جبروا العالم اجباري تتفرج على المنظر، جبرونا اجباري كثير خلق ساحة الساعة اذا بتعرفوها، جبرونا اجباري نتفرج. وانا منن جوزي الله يرحمه منن جبرونا، مات زي شي 15، قتلوا عمامة 3 وعمته 4 وابوها 5 وهي بنفس اليوم بنفس الساعة انقتلوا 15 يوم. لساتنا مشلوفين بالشوارع، ها ما في حدا يدفن الا انا. وراح وقالوا للدولة في زلام راحوا من الحارة، راحوا قالوا للدولة انه تعوا دفنوهم، رفضوا.